نربطهم كويس. ده كده بعد ما ركب الأربع أجنحة هيبدأ يعلم مكان تثبيت المواتير، يقرر مكان تثبيت المواتير. ده برضه من الكرتون المقوى، فصله على الجسم كله علشان التقوية. هيبدأ يظبطه على المقاس بالظبط. بالشمع بيلزق كرتون المقوى على البورد الرئيسي. ده الموتور والتوصيلات بتاعته. البداية ركب عزل لكل البنزات، وبالولاعة بيقفل العزل. ده كده بيركب الدكر في نتاية. دي كده 4 مواتير جاهزين ب4 توصيلات بتاعتهم جاهزين. هيبدأ يخرم البرج اللي هيركب فيه جهاز التحكم. بنربط المواتير في مكانها. دي رسمة التوصيلات اللي هيوصلها في البورد. سلك نحاس بيكشفه كله وبيبدأ يلحمه في البورد بتاع جهاز التحكم. ده اللي هيتوصل فيه كل التوصيلات، بيغطيه كله بالأزير. الفيشة الرئيسية بتاعت البطارية بيلحمها في بورد اللي هيركب فيه
لوحة التحكم. هو كده بيلحم الأسلاك الرئيسية بتاعت المواتير.